مش كل ما نجملش bien sûr، لغة الجهلاء هذاك اللي يجمل يقول لك الناس كل. واحد الفئة من الرجال هكا البنات يروح يحصر، خاصو يحصر une fois par mois ولا 15 jours، المهم 15 jours، وخاصو يدير lissage لشعرو، وخاصو ينحي داك الشعر من هنايا ومن تحت، وخاصو يدير البوتوكس لهنا، les fillers، وخاصو يدير البوتوكس pour les rides تاعو. مشروع يا البنات، وش بيكم؟ وخاصو يدير ال musculation، la salle هذيك c'est pas gratuit، وخاص القش. donc خاصو درك يدبر، يطيح على وحده هكا، وحده خص يكونوا عندها دراهم، خص يكون عندها الدار والدراهم، فباش ما يصرفش هكا وهي خدامه، هو يدخل عليها ب la taille c'est tout، بالمرقازه هذيك صغيره. alors انا خديتها من الاخر تاعها باش يجي، parce que انا مازلت سخونه، مانيش بارده، مانيش مرا باردة باش يجي انا كلب انا يتمسخر بيا انا. donc انا ضربت لهم واحد تاع بلاصتي قدك، نخسر عليه انا ربعة بيلات tous les 6 mois، tranquille tranquille، والله غير tranquille، اقسم بالله راني عايشه في السعاده، ما نقولكمش كيفاه، parce que عن بالي ما بقى حب، ما بقى والو. عندك فيك، عندي فيا مصلحة فيك نخرج معاك، عندك مصلحة فيا تخرج معايا، السلام عليكم. parce que كي نكونوا حنايا طفله صغيرة ولا 20 عام، 25 عام، واحد يحرق لهنايا ما يديش حبيبته تاع قدان عامي توسا ويخليها كيما هكاكا، ويجي لهنايا باش يزوز بوحده عندها 50 عام ولا 60 عام في عمرها، ويقول لك نحبها. ما تحشيليش الزبي انا، ما تحشيليش، انا يحبني عمر بزهر صلاحك. شوفوا شوفوا، انا نعرف واحد جا ما كانش عنده الكواغط tout ça، مسكين تحرق من هنا من هنا من هنا من هنا، كره حياته. المهم طاح في واحدة كبيرة عندها واحد 65، ربي كبرنا في طاعته. المهم والبنات قاعدة تصرف عليه tout ça. ومن بعد انا لقيته في واحد الحالة البنات، كان يهضر معايا في فيسبوك، انا كيما ولدي فهمتو، شفتو مش مليح، ويبعث لي message يقول لي je suis pas bien، مانيش مليح tout ça. نقول له انا pourquoi؟ وينعت في روحه، كان كي يروح طبيب، كيشرب كاشيات تاع antidépresseurs et tout ça. après قلت له بيك نهار كامل قاعد تشرب في الانستغرام، نهار كامل قاعد تشرب في الكاشيات، وش بيك؟ وش هو هذا كل اللي بيك؟ وش كاين؟ قال لي ما كانش عندي الكواغط وتعرفت على المراة هادي. قلت له oui، ومن بعد قلت له خدمتي الكواغط تاعي؟ قال لي oui خدمتي الكواغط. قلت له ومن بعد واش تستنى درك؟ قال لي ça y est، ولفت مرا تخدم عليا. قال لي وانا نشرب هكا قال لي je peux pas نخدم، قال لي je peux pas. ملاك انا مريضه اليامات هذيا، ما لقيتش شكون ينقي لي البالكون تاعي، ارواحي نقيهولي، ارواحي، انا مريضه، ارواحي يا المسلمة، يا تاع اللي يديروا الخير، ارواحي نقوا لي البالكون تاعي، ارواحي يا ملاك نقي لك شعر، ارواحي من تحت وطويتك، ارواحي même temps نقي من البالكون، زيدي هبطينا نقي لي شعري tout ça، تعملي فيها ربي، انتي مسلمة، نتوما الدين تاعكم تاع الحسنات وتاع البارح باكو نغسل الطابيات البنات، غسلت زوز طابيات، جافيل واحد جافيل ما نقولكمش كيفاه. مالك روحي نيكي امك، روحي نيكي امك، sinon دوك نتكل عليك، نيكي امك ونيكي خالتك ونيكي التصيله تاع الجد باباك، كيمشي روحي تعطي يا قحبه يا عطايه ليليا، يلي صاحبك لعب بيك الزبي حتى اجلك ولا مشيتي معاه، مشيتي معاه طلعتي مع الزيتون حتى الوجه الرجل تاعك ولات 45 وجاي تمنيك بزبي. انا عقبت حياتي وصاي، انا عايشه في الوجه الرجل تاعك ولات 45 وجاي تمنيك بزبي. انا عقبت حياتي وصاي، انا عايشه في كان بالك عايشه في الفايدة. ملاك بنت فاميلة، bien sûr بنت فاميلة، باينة خلاص. انا نعرف بنت فاميلة كي تشوف واحدة هكا مراة قاعدة تسب ولا حاجة ما تكتبش، تتفرج ما تكتبش والله ما تدخلش خلاص، تروح تسمع كاش نيكم الدبان هذا على جال الطابيات، ولا تروح كش مع وحده دير في القران ولا حاجة هكا. تقبلي بيا نحبك. انا تانك حبيب، انا تانك نقبل نقول لرجلي نحبك، نقول ترمتي نحبك، انا نحب روحي. شوف حبيب، انا j'ai pas besoin de راجل يقول لي نحبك، parce que انا نحب روحي، انا نحب روحي bien. انا j'ai pas besoin d'amour، انا فهمت، j'ai pas besoin d'amour. وكي تاكلني هذيك اللي تحت، هذيك اللي قلنا هذيك، نجبد هذيك تاع البلاستيك وندور باباي في بري ب les piles ونعطي لروحي زوج ضربات ولا ثلاثه، واني ça y est ورفعت الجلسه، وانا قاعدة tranquille مع عمري. انا على نهبل في روحي. انا قال لك نجيك، وين يجيني الطيز تاع امه، انا اللي يوصل قدامي انا في الدار تاعي. عولوا عليه في السبيطار، اقسم بالله العلي العظيم عولوا عليه في السبيطار، اذا كان لحقوا عليه les pompiers. انا je rigole pas، انا فهمت. انا كبره في ال quartier تاع المهابيل، انا غير القرطاس اللي يعيط. انا في ال quartier تاعي انا 30000 habitants، واحد هنا يقرب لك الدار تاعك لهنايا، خير شوف دير هك واه يخرج ال quartier كل يجري 30000 habitants. علاش عرفت من الرخاص كرهت الرجال؟ mais c'est normal تكره يا رب الرجال، c'est normal. ما عرفناش الرجال تاع الصح. باش نقول لك حبيبتي، الرجال تاع الصح مدينهم كل مدينة من نساء. Bonsoir tu mafia toi. Non, je suis pas mafia حبيبتي، je me défends. شوفي انا ال quartier نسكن فيه ma chérie، لا غالب انا كبرت كيما هكا، ما عنديش عندي il fallait que je me défends البنات. اني وحدي هنايا فهمتوا، خصني نتعلم، خصني نضرب، خصني je fais des cours تاع الضرب tout ça تاع la boxe فهمتوا البنات، خصني نتعلم، خصني نديفوندي روحي يا البنات فهمتوا. J'avais pas le choix فهمتوا. مجدة ميرسي عمري. Parce que البنات à la base شوفوا، انني كنت مديه واحد كنت une femme battue البنات pendant 15 عام وانا تضرب pour rien du tout فهمتوا. Donc بقات فيا ديك الحرقة هذيك. درك انا عدت ما نحملش البنات واحد يقيسني هكا ولا مراة تقيسني ولا راجل يقيسني، قادرة ندخل فيه البنات tout de suite، ما عنديش مشكل انا وما عنديش اشكال خلاص. نتعلم فيه ارواح. المرة الاخرى تلقيت l'ex-mari هذا الراجل تاع الاخر، نكتب زوج بونيات نقول لكم واحد deux دخلت فيه deux تاع boxe. المرة الاخرى تلقيت l'ex-mari هذا الراجل تاع الاخر، نكتب زوج بونيات نقول لكم واحد deux دخلت فيه deux تاع boxe هكا، قلت له نزيد لك ولد القحبه، قال لي زيدي، قلت له non c'est bon، قلت له الاولاد قاعدين يشوفوا c'est bon روح روح روح. القحبه قال لي زيدي، قلت له non c'est bon، قلت له الاولاد قاعدين يشوفوا c'est bon روح روح روح. حب يفهم، تلقاني هكا في الطريق وبعد قاعدين نهضروا، قلت له ديني للدار، طيشني في الدار، ومن بعد حبس في واحد البلاصة وهز ال sac تاعي كيما هكا وطيشه لي كيما هكا، قال لي مشي خرج هنيكي. قلت له شنو؟ ها انا نخرج هنيك على الطاير. قلت له عم بالك عليها مكة تاع بكري. قال لي قودي، ونهز البنية ونيكو بها انا هنايا، قلت له مشي تجيب ال sac تاعي. هبط جاب ال sac، هو هبط من الطوموبيل وانا هزيت، parce que ما حبيتش نضربو قدام الولاد plus، وانا استهبطت في وراي tout ça، وزدت حكمت بزوز بونيات وعطيتهم له عطاي. طلع ال sac، طلع ال sac نيك امك، طلع ال sac، طلع ال sac، مبقاش نضحك معاك عطاي. هيا طلع ال sac، هيا طلعني للدار تاعي، هبطني للدار تاعي، ومن بعد روح نيك امك. هيا طلعني للدار تاعي وراح. من هذيك النهار ولا كيشوفني يدير هك هك attention، قلت له واش عقبت معاك، واش عقبت معاك، واش عقبت معاك، بصح تجي عطاي كيما انت تزيد تضربني كتزبي كاع تمشيني كمك تعطي. يديروا فيك بك خلصي. خلصتوا. تعرفوا شي هو البنات اللي بعت الذهب، اسمك خسارة فيك، مشي نيك امك يا رضا. الذهب تاعي بعتو كامل على جالو يا البنات. كي كان في الحبس ونجري نهبط وندخل، ولقيت له خدمة ولقيت له حوايج بزاف كيما هكا. وكي يخرج من الحبس نلقاه البنات، نلقاه مع مرا قاعد ينيك فيها يا البنات، عريانين في زوز كيما جابتهم امهم. en plus كي دخلت على المرا ديك نكتلها بتاعها، كسرت لها ودخلت وزبي كسرت لها حوايج. كيفاش قال لي يا البنات؟ قلت له خرج، قال لي استناني، قال لي اخرجي برا استناني حتى نلبس. مشي نيك امك انت، ما تعاوديش message trois fois. هاي هاي تعاود message trois fois، هاي عطي زب الرجلي حطيت تاع امك، هيا قوت. المهم البنات قلت لكم، قال لي هيا خرجي برا، قلت له لا مشي نيك امك، قلت له خرج قدامي نتفاهموا. كيفاش l'histoire هادي؟ البارح كنت معايا، اليوم مع قحبه اخرى، زبي c'est quoi؟ انا مش فاهمه روحي. المهم قال لي استناي برا، خرجي برا استنايني حتى نلبس القش تاعي. قلت له كيفاش تلبس القش تاعك الزبي؟ نهار كان مدخلوا فيا من اللورا ومن القدام، انت ما خليتي فيا ثقبه في فمي، في ترمتي، في صوتي، تقابي كل دخلتي لي فيها. انت كيفاه درك انا نجي تقول لي انا خرجي برا؟ يعني نشوف في ترمتك نهار كان كل صباح نشوف قاعد تخرا، نشوف قاعد تحزق، نشوفك ما نعرفش كل يوم هكا رايح جاي توسع عريان. ودرك لقيتك عندها تقول لي خرجي برا حتى نلبس قشي ونجي. مشي نيك امك تدخل قدامي تمنيك بيا. انت مازال تزيد تعملها لي ou quoi؟ والله كيما معاك اقسم بالله. انا شوفوا انا علاه تعقدت كيما هكا من رجاله انا اللي عرفتهم في حياتي، انا خلاوني نولي كيما هكا يا البنات، فهمتوا؟ انا ما نقولش الرجالة الكل كيف كيما هكا ولا حاجة، انا مش قاعدة نجمل البنات. انا اللي طحت فيهم البنات شربوا لي المرار. كي نقول لكم شربوا لي المرار، c'est que شربوا لي المرار. صافي دركا c'est pour ça البنات قلت لكم دركا ما نخلي حتى واحد انايا يحقرني ولا يدير لي اي حاجة مهما كان. انا ولادي البنات، ولادي merci merci عمي، ولادي ما يصرفوش فيا البنات. اش قاعدة نسب، قاعدة نلبس كيما نحب. قاعد من الاول déjà ولادي قلت لهم attention، انا امكم ندير واش نحب. اقسم بالله وحده يهضر معايا نزلب نعيط التليفون يزوه يزوه مرب كما يزوكم la police، ما نتفاكش معاك. c'est bon خلاص نعيط التليفون يزوه يزوه مرب كما يزوكم la police، ما نتفاكش معاك. c'est bon خلاص والله نيكون نتبع جاو la police يجري. oui faut vivre الشي اللي عشتو انا، ال vécu تاعي انا، باش تفهموني pourquoi وليت كيما هكا. هاي c'est pas facile باش وحده تربي خمس دراري تبارك الله وحدها، c'est pas facile يا بنات، c'est pas facile. مني راجل مني مراة، راني في l'école، راني في ال marché، راني نخدم، راني هكا راني هكا راني هكا، c'est pas facile يا بنات. La vie elle est dure. La vie elle est dure. الغربة دي دارت فينا حوايج بزاف. شوفوا في الغربة هذه باش كاينة حاجة مليحة، هي la tranquillité تاع الراس تاعك، c'est tout. وكاين الحقوق تاعك بلا ما نكذبوا على بعضنا. مش واحد يمرض هكا ولا حاجة يروح حتى يطلب الناس والناس تاع الإحسان ويساعدوه وما نعرفش هو باش يروح يداوي وما نعرفش هو، وخاصو يداوي في بلاصة اخرى في دولة اخرى. non، الكذب ما نكذبوش. انا فرنسا عطاتني الحقوق تاعي، ما نكذبش عليك، non، parce que انا كون جيت في البلاد tout ça وصرالي المشاكل هذه كل، راني مت من الامراض تاعي اللي مرضت بهم، وراني قاعدة نعطي درك بلا ما نكذب عليكم، راني قاعدة نعطي في كاش نلقى هكا كاش وحايد هكا عندهم دراهم، راني قاعدة نعطي معاهم نحيلها في الدراهم. السلام عليكم. يعني نكذبوا على بعضنا ما نكذبوش على بعضنا، c'est une vérité هذه وتتقال هذه. ربي يحن عليا، ربي ما حبنيش نتميزر. لا بصح انا كي نقول لكم نعطي، ما نعطيش مع اي واحد، ما نكذبش عليكم. انا كل واحد ما يكونش عنده دراهم vraiment يحط مصحاح، vraiment ما نمدلوش كلمتين. نقول لكم صح، انا نروح نخسر الضوافر والشعر واللبسه والبارفان والصاك وما نعرفش هو ايه، ونخسر هذا الخسير الكل. ومن بعد كي نروح يا البنات، انا je sais pas نعطي مع من quoi، ما نجيب والو معايا، mais ça va pas. انا ايه البنات خصكم تعرفوا مع من نسيتو، parce que كاينين البنات يرشمون vraiment، اقسم بالله تدي 25 مليون اورو في الليلة يا حبيبتي. ايه oui، خصكم تعرفوا وين تروحوا البنات، c'est tout. Bon، الشي هذا مش حنهضر عليه هنايا البنات، parce que خاصني نروح الانستغرام تاعي مكة ديمان 89 ونحكي لكم بنات، نحكي لكم ليها. يا كون جيت صغيرة يا البنات، وكاين كون جيت صغيرة كي بكري وزينه فهمتوا، وعندي la taille شابه الله الله، والقلب مازال سخون وهكا، وحابة ندير حوايج، وكاينه مواقع التواصل هذيا، إيه. نكون اكبر قحبه انا في مواقع التواصل. انا هي نحيها لهيفاء وهبي، هذاك نحيها لها يا البنات. ايوا pourquoi هيفاء وهبي حسبوا فيها بنت فاميله، مش بنت فاميله، malgré tout ça الرجال الكل يحبوها ويموتوا عليها. من القحب تاعها داك كل عبد تروحها من فوق لتحت. تشوفوا الرجالة كي يشوفوها يقعدوا يترعدوا. انا شفت الرجال طايحين لها هكا à quatre pattes هكا، ويسلموا لها على اليد تاعها والرجل تاعها ويقولوا لها زوزي بينا برك. من هنا تعرف بلي الرجال يبغيو القحاب. ها نقول لكم بصح، من هنا تعرف بلي الرجال يبغيو القحاب، ما يبغيوش بنات فاميله. ديوها من الاخر من عندي، ما تكسروش روسكم خلاه. Ouais, je vais sortir d'un bac. آه يا يما، وهي حياة حياة تحيا عنا باب الذات، يا وتعجبني كي تلبس الأحمر، يا وتخرج كيما الوردة تزهر. أسنا واني جاية، أنا جاية parce que منرفاوني، c'est pour ça. وانا كي نرفاوني ما نعرفش نهضر، نولي ça va pas. ليبرتا والدخله الشابه، ضحكتيني وضحكينا عدينا. شوف ال serviette هنايا والله. Merci ليبرتا، merci ma chérie. عم تاع توت بكو، ما فهمتش كيكو، j'ai pas compris. من يوم الحساب يوسف، مشيني امك انت يوم الحساب تعطي زمك، ما كاين ربي تاع الاسلام هذاك اللي يهضر يقول لي يوم الحساب. هذاك هو اللي قال لك ما خاص طفله صغيرة زوجتوها ولا 9 سنين وعقدتوا عليها في 6. مشيني امك انت وربي تاعك، مشي روح تعطي. مشي نهار كامل يخوفوا فينا يوم الحساب. ليه ربي هذا جاي هنايا ربي مساكرينا؟ ربي جاي مساكرينا هنايا؟ علاه ربي خلقنا juste العباده؟ علاه خلقنا déjà من الاساس؟ باش غير نعبدو، c'est tout quoi. قاعدين تمنيكو بينا ou quoi؟ والله يا ليلك من حساب وعذاب. انت اللي تقولي كيما هكا، كنت تلقاني في كاش طبعبيصه هكا وكاش حشوه هكا، والله تحشيها لي انت الاول يا عطاي. انا ما نعرفش، انا ما نعرفكمش. انا تهضر مع سوزان ولا ما نعرفش هو ولا شكون تهضر مع عربية كيما انت. زدت في البلاد وعشت شوية في البلاد، donc نعرفوا بعضنا. ايه واش راح نقول لكم يا بنات، انني نهار الحد نخمم في نهار الحد كيف يكون. رحنا في خطر. نهار الحد نقول لكم واش نقول لكم، ان يكون من لورا ومن قدام واحد طبع بيص طبع بصيه البنات. يا يما يا ويلي يا ويلي يا ويلي يا ويلي، انا نهار الحد كيفاش نطبع بصيه البنات. يا يما يا يما، ديري جولة مع ميهوب، انا قريب نتزوج ميهوب. T'imagines ما هو شكل الارض؟ ما هو شكل الارض؟ واحد كيطلع له الدم خا ويشوفوا بلي حابس ما يعرف والو tout ça، يقولوا ما هو شكل الارض. حلوف ميوبا. عورة تاع وبي تاع زبي يمشي ليك امك. انت الا واحد كيعود اعور انت تضحك عليه، انت مسلم، انت عطايه على الاسلام تاعك. قالك خاصك تربيه الجوامع تاع زبي. قالاش لا تقلق، تربيه تاع لا تقلق. شنو تقلق عطاي؟ كيف جا انا هذيك الامام نعرفو بكري كي تخليتو كان هكا البنات، تخليتو ça بدا بالشبيبه tout ça. لا تقلق لا تقلق لا تقلق، روحوا الصلاة تاعكم خاصها تكون هنا في الجامع مقبولة، في الجامع في الدار ماهيش مقبولة. وبدا لا تقلق وخاصكم تزكي وخاصكم نعشيو. حتى الامام هذاك لا تقلق هناك الدراهم تاع الجزائر هكا انا كان في كرشو وترمتو حتى ولا كي البيدون هكا ولا القلوه تاعو قدك، وقاعد نهار كامل قاعد يتمنيك بكم ويقول لكم لا تقلق لا تقلق. هو عايش bien، قال لك عنده BMW dernier modèle تاع 2020 كامل قاعد يتمنيك بكم ويقول لكم لا تقلق لا تقلق. هو عايش bien، قال لك عنده BMW dernier modèle تاع 2020. Tu viens quand rien mais ان شاء الله كي تكتب لا تقلق. عنده نساء وكرشو قدامه والشباب يبنيط. لا تقلق. ما زوجتيش ما تقلقش، روح بنيط. ما عندكش الدراهم ما تقلقش. المهم ما عندكش الماء ما تقلقش، تناك وبعدش كاين وكي تتناك نتايا. المهم انا عندي الماء، بالكمش حنا اللي غيش عندنا حنا في الجزائر بلي عندهم الماء، عم بالك بلي عندهم الماء. انا صاحبتي personnellement، صاحبتي عندها فيلا ما شاء الله تبارك الله في البلاد tout ça، تسكن مع les riches. وين كاين les riches؟ قاعدين نهضروا ديك النهار tout ça، قالت لي oui عبالك، قالت لي حنايا ما يروحش الماء عندنا، الماء تحلي روبيني هكا كاين يسيح البنات عندهم tout le temps الماء في Alger. إي oui mais الفقراء مساكن ما عندهمش. ايه انت القحبه قحبه داك اش تعرف تكون انت عندك غير هذاك الاسم هذا قحبه c'est tout. تعرف قدام مرة سمعتو هذا الكلمة هذا شركة les passes. إيه les passes انا ما نعرفهمش، انا كبرت هنا في فرنسا tout ça ما نعرفش les passes. حنا مرا كيما تدخل كيما تكونش ما تخدمش مسكينه، كي تطلق يعطيو لها كاش رزق هكا شوية هكا ويعطيو لها دار، يقولها ربي الولاد تاعك وما تروحيش تعطي. مش كيما حنا في البلاد يقولها مشي نيكي امك والدار خليها لراجلك.